مساء الخير يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير وهنا وسعادة. هعمل لكم النهاردة احلى سكالوب بانيه باسهل طريقة هتعجبكم قوي. كان عندي نص بانيه، جبت بيضاية حطيت عليها رشة ملح، معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، نص معلقة صغيرة من بهارات الفراخ. دي بهارات الفراخ اللي انا كنت عاملاها معاكم قبل كده، هحطلكوا الرابط بتاعها في صندوق الوصف. هبدأ ان انا اقلب كويس البهارات مع البيض وكده، واقلبهم كويس جدا جدا لحد ما الملح والبهارات يدوبوا جوه البيض، والبيض كله يتقلب مع بعضه. تمام، ده كان نص بانيه غسلته كويس وكنت نقعاه. هبدأ ان انا انزل بيه في خلطة البيض اللي انا عملتها، وبرضه هقلبه كويس لحد ما كل خلطة البيض تدخل جوه البانيه. هبدأ ان انا اقلب فيه كده بالمعلقة، تمام، لحد ما كله يتقلب كده في بعضه ويتخلط مع بعض. الطريقة دي حلوة جدا جدا هتعجبكم، ممكن تقدموها مع بطاطس، ممكن تقدموها مع محشي، ممكن مع مكرونة مع رز ومعاها سلطة وكده، هتبقى جميلة جدا. طبعا لو اتعملت في رمضان للضيوف او كده حاجة تشرف يعني. سبتها في الخلطة دي حوالي نص ساعة، وبعد كده جبت عندي فيجيتار، وبدأت ان انا اعفر البانيه بالفيجيتار كده واكبسه جامد، علشان اخلي الطبقة بتاعت الفيجيتار عالية. انا عايزة الطبقة بتاعت الفيجيتار على البانيه سميكة. هعمل معاكوا كذا واحدة، تمام. علشان تشوفوا الطريقة انا بكبس ازاي الفيجيتار بالبانيه. اهم حاجة مخليش حتة في البانيه باينة من الفيجيتار، علشان يطلع معايا سميك، يطلع مقرمش، تمام. طبعا سبته نص ساعة عشان يشرب من التتبيلة وبهارات الفراخ اللي انا حطيتها. البهارات دي ادت ريحة التتبيلة بتاعت الفراخ تحفة تحفة، وخلتها طعمها بجد بسم الله ما شاء الله كانت جميلة جدا وكانت مختلفة. طبعا لو جالنا ضيوف او اي حاجة وعملناها زي ما قلتلكوا جنب مكرونة او اي حاجة، هتشرفكوا بجد وهتحبوها جدا. مش هتبطلوا تعملوها اصلا، وطبعا طريقتها سهلة اوي اوي. دي طبعا غير الستريبس اللي انا كنت عاملاه معاكوا قبل كده، غير البانيه العادي. الفرق ما بينها وما بين البانيه العادي البهارات طبعا اللي انا بحطها في الخلطة. هنا انا هنا كنت خلصت خلاص الكمية وعفرتها كلها بالفيجيتار. بصوا شكلها عامل ازاي. هجيب بقى طاسة احط فيها زيت واخليها تسخن جامد قوي، واول ما يسخن هنزل فيها بالبانيه واسيبه لما يتحمر وياخد لون دهبي. تمام. انا هنا اهوت هبدأ ان انا اقلبها واوسع كده مكان علشان هرجع احط تاني بانيه في الطاسة اهوت. هبدأ بقى ان انا احطه كده. المهم ان احنا نسيب الفراخ لما تاخد اللون الدهبي عشان تطلع معايا مقرمشة. وهبدأ ان انا اجيب طبق احط عليه مناديل و... وهطلع عليه الفراخ عشان الفراخ تصفي الزيت بتاعها على المناديل. تمام. كده كنت انا خلصت الاسكالوب بانيه بتاعي. هبدأ ان انا احمر الكمية كلها بنفس الطريقة. انا هنا هي واحدة بس اللي غمقت مني بس شوية، بس الباقي كله طلع كويس. تمام. هنا كنت خلاص خلصته. هبدأ ان انا الباقي الكمية اللي معايا هقليها بنفس الطريقة ديت في الزيت السخن، واطلعها برضو باقي بتاعها على مناديل. تمام. اهم حاجة خطوة المناديل علشان من الفراخ متبقاش شاربة زيت. وطبعا كل الزيوت دي بتبقى خطر على صحتنا وكده وصحة ولادنا، فأهم حاجة سمك بطاطس فراخ أي حاجة لازم نحطها على مناديل تصفي الزيت بتاعها. أنا هنا قدمت الاسكالوب بانيه ده مع محشي، وكان طعمه حلو جدا جدا، وكنت عاملة جنبه لسان عصفور. يا رب تكون طريقتي النهاردة عجبتكم، ولو أول مرة تشوفوني ادعموني بشير ولايك واشتراك في القناة.